Salut les amis, كلشي بخير، صحة لاباس. اليوم عندي لكم une recette سميتها l'algo aigo sao. C'est une recette, c'est une soupe de poisson préparée d'une façon différente, مختلفة. دونك أول حاجة غادي نوريكم الحوت ديالنا. هما كناخدو الطراف ديال الحوت كيبقاو كبار، دونك هانتوما كتشوفوا. هذا سي دلومبرين، عندي دي ميرلون دو فيلي حيدنا منهم الشوك ولقيت ان بو دو كروفيت، داكوغ. Donc, باش كنبداو, on commence on va écraser 4 ديال لي غوصداي ديالنا et on va les hacher très finement. D'accord? On va les hacher et au fur et à mesure, غادي نوريكم la méthode de préparation. On prend le bac de préparation ديالنا de la marinade, غنديرو فيه 4 ديال لي cuillères à soupe d'huile d'olive وغادي نديرو الثومه ديالنا l'huile d'olive. On prend le poisson diana, on mélange bien sûr un peu la marinade et on mélange le poisson diana, les bouts de poisson. Faut de la marinade liderna. On laisse mariner pendant 1 heure. غنخليو الحوت يطلق الماء ديالو. بون على بركة الله. دونك الحوت ديالنا هو درناه خليناه كيترقب بالنسبة لواحد 3 ساعات المكانة. كنوجدو كناخدو ليكيفالون ديال واحد 250 غرام ديال مطيشة. دونك سي واحد مطيشة كبيرة كنقطعوها كونكاسي، كنحيدو منها الزريعة ديالها وكنهزو 2 بصيلات صغار اي اون لي زيمانس، سيتادير كنقطعوهم رقيقين تري فين تري فين. هانتوما كتشوفو ليبيسور ديال التقطاع ديال البصلة. Alors, من بعد on prend 2 بطاطات كنقطعوهم en moyenne D. هانتوما كتشوفوا. دونك راكم عارفين لا تكنيك دو ديكوب ديال لا بوم دو تير. الا بغينا نقطعوها en moyenne D كنضربوها sur 2 ولا sur 3 en fonction de l'épaisseur ديال la pomme de terre. Après on la met en grande rondelle, on la coupe en lamelles de cette manière. On égalise et on coupe les dés de pomme de terre ديالنا. الوغ من بعد لي زامي دونك قطعنا البطاطا ديالنا صوبناها هي اون بتيت دي. من بعد غنوجدو ان بوكي غارني. ان بوكي غارني غنديرو فيه شويه ديال الكرافس، شويه ديال القزبور ومعدنوس، داكوغ. وغادي نديرو واحد 4 ولا 5 ديال لي فوي دو سيبولات غنديروهم مع لو بوكي غارني. دونك كنكونو بيان سور غسلناهم على اتساع وخيطناهم دو سيت مانيير. الوغ من بعد ساعه د المكانه هانتوما كتشوفوا لا ماريناد ديالنا طلقات لينا شويه ديال الماء. كيسكون في اون ايغوت كنحيدوا الطروف هاد اللحم ديال الدجاج ديال الحوت ديالنا وكنحطوهم دو كوتي باش كنخليو غير لاصوص ديالنا بالعطريه اللي كنا درنا بالثومه وهذاك. الوغ لوبجيكتيف ديال هاد العمليه هو كنخرجوا كاريمون داك النسمه ديال الحوت والزيت الماء ديال الحوت اللي كيكون داخل كيخرج لينا. كنهزوه فوالا كوم سا دو سيت مانيير. هانتوما كتشوفوا الماء اللي هبط لينا. دونك هنا درنا غير الزيت العود ودرنا شويه ديال الثومه هشيناها 4 ديال الدروس ديال الثومه. هزينا هذا الماء خويناه في لا كوكوط ولا في لا مارميت اللي غادي نوجدو فيها لا سوب ديالنا اي اون فا ديماري لا بريباراسيون. دونك درنا لا صوص ديالنا كطيب. درنا معاها شويه ديال البصله، داك البصله اللي درنا كنا بريباري. البصله ما غنخليوهاش تحمر بزاف، غادي نديروها غير طيب شويه ونحبسوا عليها ونزيدوا حاجه اخرى. الوغ اون اتوندون ان تعلك لينا البصله ديالنا كنهزو واحد نص ليمونه كنقيوها وكناخدو منها الجلوف ديالها ديال الليمون وكنهزو واحد 2 ديال العروش ديال البسباس، داكوغ، اللي كنقسموهم على 3 بيان سور غسلناهم. بون لي زامي البصله ديالنا نتوما شفتيوها هي تقريبا نشفات قبل ما كتبدا تحمر لينا. انا هنايا راه عندي واحد البويون دو بواسون، فيمي دو بواسون كنوجدو مال على اتساع. دونك ليكيفالون ديال واحد 2 لتر دو بويون دو بواسون كنهزوهم وكنديكلاسيو بهم البصله ديالنا. ملحنا لو بويون كنهزو داك العلويدات ديال البسباس ديالنا كاللحوم، كنهزو القشره ديال الليمون ديالنا كتلاح حتى هي معاها باش كتعطينا النسمه. اي اون برون بيان سور نوتر بوكي غارني
كنلوحوه حتى هو مع لا بريباراسيون. نوتر طوماط، notre pomme de terre, et on laisse cuire pendant une durée de 20 minutes تقريبا. غير غتبدا ليبوليسيون غادي نزيدو شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه بيان سور. et il va falloir écumer. خصنا نديرو نحيدو منهم واحد لا كروت اللي كتطلع من الفوق. انا غنوريكم لا تكنيك باش كومون écumer من الفوق. بون لي زامي لا سوب ديالنا هي قربت توجد. داكوغ. الوغ دابا لي تكنيك بوغ écumer لا نتوما كتشوفوا كتكون واحد الكشكوشه كتكون هنايا الشوا. هادي سكي فو فيغ يفو بروندر واحد لا لوش ولا كاين ان ايكيموار كيتباع. كاين واحد لاباري سبيسيال كيحيد هاد لاكوش الفوقانيه. هنايا كاينين دي برودوي كيفو اونلوفي. هي هاد لاكروت هاد الكشكوشه الفوقانيه يفو لا جوتي. Une fois داز واحد 20-25 مينوت دو كويسون بدينا كنشمو النسمه ديال لا سوب ديالنا زوينه جايه. من بعد كنبداو فواحد العمليه ديال نيتواياج لا بريباراسيون دو لا سوب. اللي كنديرو كنحيدو كنقصو من لو فو. كنحيدو لو بوكي غارني ديالنا هذا ما بقى عندنا ما نديرو به. وكنحيدو لي طراف اللي درنا ديال الليمون. داكوغ. وكنحيدو الطراف اللي درنا كلهم ديال الكسباس كنحيدوهم لان صافي عندنا الغرض حنا غير بالنسبه ديالهم كنحيدوهم. فوالا. الوغ اون فوا نقينا لا سوب ديالنا كلها تنقات من داكشي اللي قلنا. كنجيو كنهزو لي بو دو بواسون ديالنا كنلوحوهم. فوالا. نلوحوهم في لا سوب ديالنا. نورمالمون سي تري رابيد. هادشي سا لور برون واحد ما كملاش 5 مينوت دو كويسون. 5 دقائق ديال الطياب لان الحوت دغيا كيطيب. غادي يطلق النسمه ديالو حتى هو غير لو طون انه يطيب. لاحظتي هو دغيا كيطيب. نخليوه ناقصين عليه العافيه. نخليوه يطبخ واحد 2-3 مينوت ولا سوب ديالنا هي موجوده. بوغ لا سيرفير كنديرو شويه ديال المعدنوس نطحونها شيك فوق منها ونديرو الا بغينا نديرو دي كروطون دو بان في الفوق.